مالطا حقي يابا. تمام. حقي. خدتوا أولادي بالقوة وأني نحكمكم بالقوة. رجالة لأي خنزير وأي كافر يكلمني. وانتم وين تحسبوا نفسكم؟ في أمريكا يعني؟ ولا أمريكا حتنقصكم منهم من شري؟ ولا حنسقط لكم على خاطر أمريكا وإيطاليا؟ توا تشوفوا. توا جو الهنود، قبل ما فيش هندي يا مالطا، جابوا الأكل هم يسووا لنا أكل، ولا الخنازير دول توا نوري أمهم. احنا هنا في الشرق الأوسط، ما رحنا بعيد يابا. أوروبا عاملين نفسهم ما حد شايفهم، تحت الأرض، تحت البحر، ولا يحسبوا نفسهم ما حد حيكشفهم ولا حيفضحهم. عاملين لي فيها أمريكا، عاملين لي فيها إسرائيل. مالطا وإسرائيل واحد في الشرق الأوسط، هم اثنين اللي يعطوا أسرارنا لأمريكا. هم يتجسسون علينا. فضحتكم. أنا بس نقول مالطا الحرب توقف، ونعرف ليش، ويعرفوا، ولو فيهم ابن أمه يكلمني ولا يديني أولادي. خنزير! لا! خنزير تأكلوا ابني، خنزبل. والله صابرينا مسكينة. خلوها لها تبكي سنة من لما خذوا لها بنتها، عندها السكر. صابرين ديك ترى قاعد نجمل فيها ونضحك فيها، كانت رايحة المستشفى الصباح، شكلها بتموت تحتضر. خذوا لها بنتها آمنة مسكينة، تبكي تبكي وعندها السكر، تاخذ إبر كل يوم، أنسولين، أربع إبر في اليوم. قاعدة في المستشفى، شفتوها تتكلم المستشفى، جابوا لها البوليس، قالوا لها تتكلمين هنا. ليش ممنوع؟ إذا إنسانة بتموت ماخذين لها أطفالها. يا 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 عليكم. بعدين يقول لك ما عندك تأكلهم، ما عندك بيت، ما يبوا يدوك بيت يابا، يبوا يدوك ده بس. هذا شغلهم كله الحكومة، ما يقدروش يدوها بيت، مريضة. وين؟ واحدة جابوها، واللي جابوهم جايين من البحر، فتحوا لهم بطنهم، لا يقول لهم روحوا اشتغلوا. كيف إنسانة مريضة يا أبويا تبي ترضع ابنها مولود صغير لسه، لا ياخذوهم من المستشفى، شغالين خطف الصغار. حسبي الله ونعم الوكيل من جزيرة خطف الأطفال هذه مالطا. وبعدين تقولوا لي منى مجنونة، منى مجنونة. شفتوا صابرين وغيرها كثير. مش تعرفوا أنا ليش زعلانة؟ كل حد جا هنا تجنن، كلهم صاروا يتعاطوا، حتى اللاجئين اللي هنا من المعاملة اللي عملوهم هي خلوهم في الشوارع، صاروا زي المجانين. أخذت مخدراتك ولا لا؟ أخذتها حافيان. شوفوها، شوفوا إيش يعملوا فيهم جزيرة مالطا، يجننون الناس. ناس كتير تجننوا في الجزيرة، بس أنا الحمد لله يعني ربي يصبرني والله، والله العظيم. والله ما نبيش ناخذ مخدرات زي صابرين وزي غيرها، والله ما نبيش نعصب روحي في الجزيرة ونعطيهم فرصة علي، ونعطيهم فرصة علي. لو أعطيتهم فرصة علي معناتها انتكتوا انتوا أول ناس. نقول هكا. كل حد صار يمشي مجنون حافي بالشارع، حتى أنا تجننت. توا زي دي مسكينة ما يبوا يعطوها بيت، تقول لي ما عنديش وين ننام يميني. مسكينة تروح تنام في العزب عند الرجالة، يعني ماخذين لها بنتها وهي في كوم وبنتها في كوم، يخلوها تزيد تتعاطى وتزيد تاخذ في حاجات وتشرب ومدري ايش، وهي عندها السكر يا ناس، ما بيمشي مع العلاج اللي معاها، سكر وسرطان. تقول لي سرطان هنا، ما نعرفش هنا وين، في الرحم ولا في الكبد. أنا اللي مزعلني واللي خلاني أتكلم عنها إنها أول ما شافتني قالت لي يا منى، قالت لي يا منى أنا حاسة فيك وأعرف خدولك بنتك، مش أنت وحدك. قالت لي حتى أنا خدولي بنتي آمنة، وقتها كانوا ماخذينها بنتها هذول أهل الأصنام. لعنة الله عليكم، والله لو نبي توا نكسر أصنامكم، لكن أنا مش أصنامكم، أنتم الصنم، والله لنوريكم. قالت لي حاسة فيكي وأعرف أنتي كيف خدولك. قلت لها خطفوهم خطف من الحكومة وما يخلوك حتى تشوفهم. قالت لي حتى أنا نفس الشيء. قالت لي واحدة كمان صبية محجبة لقيتني في الطريق، قالت لي نفس كلام ياسمين صابرين، قالت لي محجبة هي شكلها مسلمة. قالت لي نعرفك في التيك توك انت تتكلم مع أولادك. قالت لي حتى أنا نفس قصتك. قلت لها خدوا أولادي ما خلونا حتى نشوفهم. تقول لي خلي رقمك بوليس تلقي، بس روحي بوليس واقف وقت تنتظر، خلي رقمك نبي نشوف أولادي مسكين، وتخلي رقمك يقعدوا سنتين ثلاثة أربعة ما حد يعبرك. أح والله، لا والله. مين انتم يا جزيرة؟ هاي يا جزيرة اللي مش باينة، انتم كشفتكم فضحتكم. تتكلموا عربي وعملاء لإسرائيل، كشفتكم. يلا يلا، وحبسة قدام، حبسة. بنحمي 100,000 مسلم من شركم، مليار مسلم بنحمي، بتدخلوني حبس، بنحمي المسلمين كلهم من شركم، أولهم ليبيا اللي قاعدة وراكم. يلا فضحتكم. يلا يا مالطا، تطعمون طفلي خنزير، أطفالي تأكلوهم في الزبل، في الزبل. Why? Me Muslim, me Muslim, me مش كريستيان، مش كافرة، مش يهودية، وحنفضحكم، واستسلموا أحسن لكم. تمام، استسلموا عندي يعني وجيبوا أطفالي والله. تمام. وزز على قولتكم ما تبون عرب، مشكلة مع العرب. أولادي ذول عرب، وأنتم سببتوا لي مشاكل وسببتوا للعرب مشاكل من تجسسكم وكل أخبار تعطوها لأمريكا. نعرفكم. ما يبغوا يخلوني نمشي في حالي يا أبويا. قال أبوهم يتعاطى، مش أنتوا سامحين؟ هم سامحين لهم. تخيل البلد الوحيدة في العالم كله يسمحوا لك تتعاطى، ما دام أنتوا سامحين لهم، أنا شو مدخلكم أنتوا في أولادي؟ إن شاء الله يعتبروه ميت يا أبويا، حتى أنا اعتبرته ميت يا أبويا. أنا the father and the mother، okay؟ من الأخير كذا. ونربي أخواني والحمد لله ربيتهم في بيتنا مع أمي، عندي 10 أخوان نساعد أمي. ما نقدر نربي طفل ولا طفلين نربيهم الكنيسة، ما هم ما خلفوا، وش بيربوا؟ يربوا ده ده. جايين للراهبات في الكنيسة ويقولوا ما نبي أطفال، وما يبغوا يخلفوا، يجوا ياخذوا من عندنا أطفال بالقوة. لا قانون ولا دين قال لهم يعملوا هيك. لا لا، معامليني معاملة كأني أنا مش أمهم، وأنا كأني مش في الحياة، وما أدري شنو، يلعبوا بأولادي، وها كل حد يتجنن هنا. شوفوا كلهم تجننوا الناس. ها شوفوا يصرخ. ننزل من تحت أحسن. كلهم يتجننوا الناس. إن شاء الله لو أولادي راح صار فيهم شيء، إن شاء الله مقبرتكم على يدي بس. إن شاء الله بس لو أولادي حتتنيكوا بيهم أكتر، حتى هسه نشوف فينا حد ما يتنيك بيا. ويا رئيس مالطا، ويا حكومة مالطا، ويا مالطيين، حد ما يتنيك بيا وبأطفالي. وأنا مسلمة، مسلمة وأولادي مسلمين، غصبا عنكم نشوفهم توا. تا! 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 والله ويلكم مني! إيه! جيبوهم! والله ما نسكت، وقاعدة مش حنسافر، مش حنخليهم، ومش حنقبض lawyer، ومش حنجيب أي شيء ولا نشتكي. تجيبوهم رجالة، رجالة، ولا نحارب. وقاعدة في بلدكم أهو، وأكتر حيعرفوا الدنيا بيكم ويعرفوا وش تاريخكم وش سويتوا معايا أكتر. قلبي طيبة، نحب نعين، نحب الناس، ما نحبش نوجع الحد. مش توجعوا لي أطفالي وتعطوهم خنزير وتعطوهم حبوب نفسية. عليه، عليه يابا، Why، why، why تشتتوا لهم مخهم؟ Why، why؟ ماشي، ماشي يا جزيرة الشيطان، ماشي. تو ما نقدرش، لأن المكان اللي رايحين ممنوع وخطر، فأنا لو فتحت فيه فيديو حيقتلوني صراحة. عشان كذا بندخل من غير فيديو. تمام. معلش، قاعدة داخلة مكان خطر، وأمس حذروني العصابات، قالوا لي هنا ما تقعديش تعيطي لأنه فعلا مكان خطر. خلونا مش قاعد ساكنة فيه أصلا، وأنا الخطر بذات نفسه. يا رب نطلع الدرج. أوف. وصلت وبننزل. Good morning. Good morning. في وصلنا لريحة الخرا. يا لهوي، يا لهوي، يا لهوي، يا خراشي، يا لهوي، يا لهوي. حيح علي، حيح. نسيت المفتاح. يا ويلي، يا سواد ليلي. يا ربي. المفتاح مش قاعد. يا لهوتي، معناتها جيت على الفاضي. حرجع يا ناس، حرجع والله. المفتاح عند علي، كنت قاعدة عند علي. حي على أمي، حي. يا ربي، يا ربي، يا رب. نسيت المفتاح يا خراشي، يا لهوتي. يعني يما. هنرجع ده المشوار كله، يا لهوي. والله كنت رايحة ناخد البطاقة بس. شيء يزعل والله. على أمي حي. نسيت المفتاح. رياضة. ما صار فيه. تعبت. رياضة على قولتكم. يا ربي. خلي السبانخ ينزل. يا ربي، والله ما كنت متوقعة. ولو ضاع مشكلة، لأنه صابرين ضيعت لي المفتاح ومش حقي، حق الناس، وتو هنضيعه كمان. مصيبة. يا لهوي، يا لهوي. طلعت. والله ما كنت متوقعة إني بنسى المفتاح. ما كنت متوقعة. خلاص يا مفسر الرؤيا، حترجع لنا تاني. لسه ما وصلت، ضيعت المفتاح. زهق والله. يجريها جريها. حركة. مو أنا. ما أبغى إني البيت، أكثر شيء أقعد في البيت، ما في حركة ولا شيء. ناكل ونقعد، ناكل ونقعد، وشوي نلاقي تراكل الدهون هنا وهنا وهنا وهنا. تو طلعت لي كرش، قعدت البيت. أوف. طلعت لي كرشة. إضافة ذاك الصوت. هاي منوشة، هاي، أحبك. هاي. حي على أم حي اللي يكرهك. اي والله. والله إنك أسطورة، ال king. حبيبتي ميرسي. بحبك. ميرسي. رشيقة رشيقة يا منوشة مرة. بسم الله عليك يا منوشة، بسم الله على منوشة. يلا يلا، بسم الله عليها من الكارهين. يلا لياقة لياقة، كفو لياقة أعصاب. كفو منوشة. قول ايه. كفو. لا رشيقة ما شاء الله. شنو؟ رشيقة انت ما شاء الله. ميرسي. الله على الجسم، ساعة رملية يا ربي. يمسح العرق. عرقت والله. بسم الله عليك يا منوشة. نفسي في البر دايما أعرق. عرقت كل مكان، ظهري بطني كله عرق. كل قاعدة في الجيم. ترى هذا دليل انك حرقتي سعرات واجدة اذا عرقتي وانت تمشين. ادري، لكن وين سعرات؟ جريت 5 دقايق قدامكم بس، هذا كنت نسيت المفتاح. نسيت المفتاح؟ نسيت المفتاح والله. طيب شلون تدخلين البيت؟ والله كان ما لقيت المفتاح مانيش داخلة صراحة تاني. وين بتروحين طيب؟ قاعد صابرين المفتاح تاع الناس، وتو اليومين علينا مسوين فيا خير، يساعدوني. ضيع المفتاح. انتبهي منهم. قولي خلينا ناخذ نسكافيه. Hello، اعمل لي واحد نسكافيه please. ما شاء الله، نسكافيه والصبح ورواق. لا، نسكافيه two سكر، اثنين سكر ونقرة حليب مش حفنة. المجنونة قاعدة تتجنن. هاي. اقهريهم اقهريهم. لا خليه، thank you. 40 سنت. لا، 40 سنت خليه قلبي. Just 40 cent. Thank you. تعالي عملت لي الكافيه. بالعافية يا منوشة. ميرسي. سخون. تروحين البيت؟ ايه بروح البيت والله. تو الصباح كل حد صاحي. بالعافية. هذول هم أهل الجزيرة. شوف المناظر، والله الخنزير أرحم، ويأكلون ابن خنزير. حي على أمهم حي، حي على أمهم حي. ابني خنزير. روقي روقي منوشة. نهزر في أي شيء، نسكت في أي شيء، إما إنك تطعموا لي أطفالي خنزير وأنا مسلم مش حنسكت. ديك انسوها، ديك مش حنغفر، مش حنغفر، مش حنسامح. اي والله، سلامات. والله ما نسامح يطعموا لي أطفالي خنزير هذول الناس، والله ما نغفر. يما عيب عليهم وقسم بالله، هذه مو بأخلاق. بالعانية بالعانية. صدق، الله لا يوفقهم. بالعانية، ما يخافوا ربنا، نقول ما يخافوا، يحسبوا نفسهم فوق ربنا. الله لا يوفقهم في هذا اليوم، الله يسلط عليهم في هذا اليوم. آمين، ربي يسلط عليهم. ادعي معايا يرحم أمك. والله ابشري، والله تبشري، بدعي عليهم في صلاتي بعد. هذول قالوا ما عندك تأكلهم باش يأكلهم خنزير، وأنا نطبخ ونأكل أولادي ما نأكلهم. تفو عليكم يا كلاب. ويقول لك الله لا يوفقهم إن شاء الله. أولادي. ياخذوا أطفال من أمهم، تحبيهم ما تحبيهم، يقعدوا يحرصوا لك تحبيهم. إيش دخلكم؟ ناكل عشانهم، نقتلكم عشانهم. والله كان ما تجيبوا. يجبر خاطرك. والله كان ما تجيبوا أطفالكم ناخذه لكم، تجيبوهم نقولها لكم. الله يوفقهم، صادقة. والله لو ما يوقفوا ياكلهم خنزير ابني محمد، كان ما نشوفه تو يطلعه. والله ما نسكت، ما نسكت. خليهم يعملوا اللي يعجبهم، خليهم يعملوا، خليهم. والله أصنام، كلها أصنام، إيه. كلهم بالأصنام. أعوذ بالله، حسبي الله عليهم. يا بنتي مستقويين دول، مستقويين، ما نعرف شو القوة اللي عندهم. قاعدين في الشرق الأوسط هنا معانا جنب تونس وليبيا، ما أدري وش القوة اللي يحسبوا أمريكا بتحميهم مني. حي عليكم حي. كلمي حقوق الإنسان. حقوق إنسان مين يا أمي؟ لا حقوق إنسان، لا كلام فاضي، لا خرابيط. وين حقوق إنسان؟ ما وين حقوق إنسان؟ لا في أوروبا لقيناها ولا في الدولة مسلمة لقيناها حقوق إنسان. خليك من حقوق إنسان، قاعدة في دي الجزيرة تتكلم عن حقوق إنسان. ما عندهمش الكلام ده يا حبيبتي. لا حول ولا قوة إلا بالله. شكينا ويا ما شكينا، عندهم الشر بس. مشكلة والله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ما ينفع معهم غير الدعاء، أقسم بالله. مش ناس، يحسبوني هبلة جت صغيرة من 20 سنة وياخذوا مني معلومات يبعتوها لأمريكا. ونشوف الشرق الأوسط كله يتفجر وحروب، هم اللي يسوون كذا. وما يبغوا حد يعرفني قاعدة عندهم. كلها جزيرة ترى، تلف فيها كذا جزيرة. وش عندكم انتوا؟ وش عندكم من قوة تتحدوني أنا؟ أنا ما تعرفوني. يا وع، يا وع. والله ما يجيبوا أطفالي وياكلهم خنزير، والله ما نسكت. ويشوفوني بالتيك توك عارفيني كلهم، والله ما نسكت. على خنازيركم يا خنازير يا خطافين، شايفين جاي. خطفوهم مني خطف، خطف يا بنت، خطف. ما تعرف انت ايش عملوا، ما تعرف ايش يعملوا. خليكي ساكتة بس، خليكي ساكتة يا ماما. لو تشوفي الشر تعرفي من وين يجيكي، تعرفي بعدين مين الشر. والله شوفوا زي ما تشوفوا برا، يلا خطافين أطفال، مجرمين، عصابات. هذه جزيرة العصابات يا ماما. ليبيا قدام، يمشي هنا، هنا تلاقين ليبيا يا حبيبتي. بعدين تعرفي، ادخلوا شوفوا مين جزيرة مالطا، تعرفوا، شوفوا تاريخ مالطا وش سوون، تعرفوا وش سووا لي، بعدين تعرفوا. يخافوا ترى، قالوا لي ما يبوش حد يعرف إني أنا هنا، كانوا حياخذوني أمريكا بسرعة بسرعة، لكن أنا كنت منفذة خططي برضو. لا تخافوا، أنكم الزعيمة. قعدت لهم، عرفتهم، عرفتهم في مصيبة جايتكم، قعدت لهم هنا باش نفضحهم، وفضحتهم. ما تشوفون العالم العربي وقفت الحروب؟ ترى الزعيمة، لما نقول لكم زعيمة صدقوا، وما نبي منكم شيء ولا تبردون من عندي شيء، ولله، لله عشاني مسلمة بس حميتكم يا سعودية. والله لا مشكلة، تعرفوا ليلتكم وعيشتكم بنخليها طينة طينة، مش تسوون افتتاحات على راسي. توا تشوفوا افتتاحاتكم ما تنفعكم. تمام تمام. والله يخلي إيران كمان، عشان اللي يظلم مسلم زيه ويعرف إن ربي ياخد حقه يسكر فمه يا سعودية، يسكر فمه أرحم له. تمام؟ أيوة، ما تفتحوش فمكم معايا أبدا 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 أبدا، عشان الله سلط الشيطان عليكم. من أرض الشياطين تحكي معكم. الزعيمة منى، والله معكم. توا وصلنا عند أم أمه، خلينا نطلع أم أم المفتاح توا. قلت لي خليها رياضة، دخلت الكافيه توا والله مانيش جارية، مانيش جارية. الهندية بنت الكلب قلت لها أعطيني جزمة 38، أعطتني 39، ضحكت علي. حي على أمك يا هندية، جايتك يا بنت الكلب، والله أنا نرميها في وجه الجزمة صح، لكن قلت هو 5 يورو يعني شريته طز وخلاص. نقول لها جيبي لي 38، دخلت جوا خرجت ومعاها 38 و39، قالت لي جبت لك 38 و39، قلت لها okay، وراحت أعطتني 39 أول شيء، وأنا ما حسيت، لبسته قلت لها thank you، كنت مستعجلة، كنت لابسة سبيدرو جزمة sport وشلتها، كنت رايحة المحكمة، مش قلت لكم كنت في المحكمة، جابوني جابوني يا حبايبي. تعرفوا ايش سووا فيا البوليس؟ مافيا. ايش سووا فيا؟ يحرش علي العصابات. سكت لهم. قلت له القاضي امبارح، قلت له أنا نيك حد ما يتنيك بيا ترى. جاية في بلاغ نشوف واحد طعن واحد ونكلمكم تجوا ولا تمسكوه ولا شيء، وحتى السكينة ما تاخذوها منه وتقولوا له هذا اللي بلغت، ويجروا وراي يمسكني هيك يقول لي يا أهبل وري أمي. قلت لهم مين انتوا؟ انتوا عصابة ولا بوليس؟ نبي نفهم بدل ما تساعدوا. ورحت وسويت لك عليهم فيديو سبيتها، مسكوني. وتو بسبب الترهوني بدوا يعاقبوني على ذا الشيء وجابوا لي مشاكلي كلها. قلت لهم توا، قلت له القاضية، أنا كنت قاعدة بالحديقة، شفت واحد صومالي مدمن جاي يعطي واحد تاني دقة بسكين ويبي يقتله، جرى وراه بالشارع، وهذا الشارع فوق كذا، جرى وراه في الشارع العام والصومالي يهرب، وسيارة كانت حتدعسه، يعني فوق الضرب بيقتله مرتين. ونعرف، مش ما نعرف، لأنه إحنا عدينا بكثير. في واحد تاني كان يقول ما نحب العرب، يجري بالسكين، خلوه وقتل واحد مصري. كلمناه استهدى بالله، ما عارف روحه قاعد في جزيرة الشيطان ويقدر يسوي أي شيء حلال هنا. وطبعا اللي يقتل يقدر يطلع. وذاك راح قتل، هو لقيته قلت له شفت؟ قاعد في السجن تو بيطلعوه، قالوا له، قلت له شفت؟ يقول لك أنت مسلم عربي وتتكلم عربي، أنت هو تشادي ولا مدري إيه، تتكلم مسلم، ما أحب العرب، ما أحب. طب وش استفدت دخلت الحبس؟ نيكوا بك الحكومة، شافوك وعارفينك سكران 24 ساعة وفي يدك البيرة وتقول لهم ما نحب العرب، أكيد عارفينك بيبوك تقتل، بس واحد يدخل حبس والتاني يطلع. فهمتوا الخطة كيف ماشية هنا؟ هيك ماشيين النظام عندهم. وين أم الباب حتى عديناه ولا شنو القصة؟ أوكي. وين الباب؟ مين سكره؟ وهذا من تحت صحتي تتعاطى. أخذ جرعته وقال يا رب ما يصحيني مصطفى. هو لو شاف وجهي حاله نحل. هذول هم خطفوا أطفالي، شفتوا؟ معاها. نتحداكم ونتحداكم. علم إسرائيل هذاك اللي شفتوه زيه بس شبهه. علي، علي، علي. علي، علي، افتح. المفتاح خليته يا راجل. خليت المفتاح يا معلم. لا إله إلا الله. والله خليته هنا. لا، أنا شغلت 30. طلعته، طلعته. والله كان يعرف إنه ما ياكل مفتاح وربي. والله كان يعرف إنه ما ياكل مفتاح وربي. والله ما نقدر نصحيك، نعرف. سكر، سكر.